السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنىكم تشوفوا هذا الفيديو هذا حتى الاخر. شوفوا هاد البيجامات هادو اللي كنصور فيهم دابا، ما شاركتش معكم الخياطة ديالهم، ما بقاش ليا الوقت. وهاد القناة هادي راني ما بقيتش حطيت فيها بزاف مع حكم الوقت ما كاينش. قلت غير نوريكم هنايا هاد الموديلات كيجيو زوينين، بيجامات خفاف. هنايا هادو الثوب هذا راه فيه 4 متر وربع، والزواقات جاو في العرض ما جاوش على الطول، حيت الثوب ما يقدرش يخرج جوج الا كانوا على الطول. هنايا درتو انا على العرض جا زوين. هاد الزواقه هادي جات زوينة بحال هكا. هانتوما هاد البيجامه هادي خيطتها بالكحل ودوبلتها من هنايا، من درت ليها جوج مرات، وفي الكمام هنا في الكمام حتى هو بحال هكا. هاد الدونتيل هادي بحال الضريس، كتجي زوينة في هذا. يلا خرجت هاد العام هذا هانتوما. وهادي درت ليها هاد الدونتيل هادي مولاتها بغاتها في هاد اللون، درتو ليها نص طوق حتى هي لهنايا. وفي الكميمات هانتوما جا زوين هاد الثوب هذا، فيه هاد اللوينات الكحل والابيض والصفر، فيه هذاك اللون الاخر هانتوما. وتبعوا الفيديو وديروا شي تعليق. راه هاد القناة هذه ما بقيتش حطيت فيها، ما ساليتش باش نحط فيها. دابا راه تقريبا شي شهرين يمكن ما حطيتش فيها. وغنوريكم دابا هاد الاخرين. درت ليها هذه حتى هي فيها اللون ال gris، درت ليها هاد ال gris هذا، مولاتها حتى هي بغات فيها هاد اللون، حيت اللي جاب شي حاجة كيقول لك ديري لي اللون اللي باغي هو، وداكشي اللي كنساعدوا معاهم وكنديروا ليهم داكشي اللي بغاو. المساعدة هي كلشي الحمد لله. هنايا هانتوما الكميمات، الدونتيل هذه عريضة شوية، واللوين جا زوين، فيه ال blanc cassé وال gris وشوية ديال دابا ال blanc cassé داخل فيه ال gris، كيبان شوية ملون بحال كحل. هانتوما الطوق هذا كيجي زوين، يجي محطق ويجي واعر في اللبسه ديالو. اللي بغى يديرو هابط يديرو، اللي بغى يديرو شوية طالع. هانتوما شوفوا هاد اللوينات هادو زوينين. هنايا هادي درت فيها هاد اللون blanc cassé حتى هي مولاتها قالت بغات بال blanc cassé، نفس الخياطة. هانتوما كميمات هنايا هادي هنايا 3/4. هانتوما وهادي درتها ليها كم، وحده كم وحده 3/4 تلعب المرفق. هانتوما بحال الشكل ديال هاد اللون هذا حتى هو درتو. هادي كم، وهادي حتى هي 3/4 صغيرة، الكم ديالها صغير. هانتوما الموديلات زوينين وكيجيو فصاله واعرة، كتجي في اللبسه زوينة على حساب، كنفصل على حساب الفورمة ديال المراة، كتجي زوينة الفصاله. الا عبرتي للعبار ديال السيدة كيجي زوين العبار، ما كتاخديش، كتعطيك كاينه اللي كتعطيك البياسه كتقول لك فصلي لي على البياسه، ما كتجيش العبار. من الاحسن الواحد يفصل على الانسان، حسن فصلي عليه باش تجي البيجامه ولا جلابه ولا قفطان ولا كسوه ولا اللي كان، كتجي بصاله زوينة. وهانتوما شوفوا البيجامات جاو واعرين زوينين، خسارة ما وريتكمش البصاله ديالهم والخياطه. هانتوما هادو راه اثواب ديال الصحراء، كيجيبوهم من الصحراء، ملاحف كيديروا فيهم جوج بيجامات، يكون فيهم 4 متر، 4.5، 5 متر، على حسب كل واحد. الا كانت المراة غليظة بزاف. ما يجيوهاش جوج بيجامات، ولا كانت المراة رقيقه شوية يقدروا يجيوها جوج بيجامات. هانتوما انا عجبوني بحال هكا في هاد الطوق هذا، صغير شوية ماشي كبير. يلا نخليكم، السلام عليكم، خليتكم على خير، وتبعوا الفيديو وردوا عليا واش عجبوكم بيجامات ولا ما عجبوكمش. يلا مع السلامة.